حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. هذه مدينة لها إرث كبير، فلا بد أن أي استراتيجية تبحث عن المستقبل تبنى على أساس المكتسبات اللي موجودة عند المدينة، وتبنى على أساس إرث المدينة. ما هي الأشياء اللي تحتاجها الرياض غير موجودة؟ وطلب من الجميع الحديث. قال أبغى كل واحد في الاجتماع هذا يتكلم. يمكن أغلبنا سبق له أن مارس العصف الذهني في العمل، أو على الأقل سمع عنه. واللي ما قد سمع عنه، العصف الذهني هو أسلوب للتفكير الإبداعي يستخدم في حل المشكلات أو تحديد التوجهات، ويتسم بالبساطة والأريحية. العصف الذهني اعتدنا نشوفه في القطاع الخاص، لكن الجديد اليوم إنه يمارس في القطاع الحكومي وعلى أعلى المستويات، ونتج عنه أشياء في غاية الأهمية. وفي هالحلقة بنتعرف على بعض أمثلتها. العصف الذهني بشكل عام عند سمو الأمير هو عادة. دائما الأفكار تبدأ كفكرة عامة، ويبدأ يعني طويل العمر يعني يختار مجموعة، ودائما المجموعة هذه يكون فيها تنوع. يعني ما يختار نفس التفكير، يختار ناس تفكيرهم عملي شوي، ويختار ناس تفكيرهم إبداعي شوي، ويختار ناس بيروقراطيين إداريين، ويجلس. أحيانا تستمر 6 ساعات، أحيانا أقل، أحيانا أكثر، لكن يحط الشروط. يعني يقول ترى حنا اليوم ما راح نكتب محضر وقرار، حنا اليوم بس نفكر في موضوع إكس، لكن يعني كل الآراء مطروح، هذا بدون شك. العصف الذهني من اسمه عصف ذهني، تحضر للجلسة أو للاجتماع، ومن سياق النقاش ومن كذا تطلع الأفكار وتطلع الأمور هذه كلها. عادة جلسات العصف الذهني تتميز بالتلقائية وتكون عفوية، وتبدأ في مكان وتنتهي في مكان مختلف تماما عن اللي بدأت فيه، وهذه من أبرز يمكن سمات جلسات العصف الذهني. إيش ممكن تكون الرياض؟ هذا كان السؤال الافتتاحي في أحد ورش العصف الذهني، ونتيجة لهذا السؤال ولدت واحدة من أكثر استراتيجيات المدن طموحاً على الإطلاق. استراتيجية الرياض كانت نتيجة عصف ذهني، وبدأت إنه العالم بيتحول من الدول إلى المدن اقتصاديات المدن أصبحت اليوم أهم بكثير من اقتصاديات الدول. المدينة جاذبة، المدينة فيها بنية تحتية تساعد على المعيشة، المدينة ممكن تبني فيها هب لكل شيء، السمارت سيتيز، المدن الذكية. فبدأ التفكير إنه المدن أصبحت اقتصاديات. الحقيقة أنا أعتقد يعني استراتيجية مدينة الرياض وتحويل الهيئة إلى هيئة ملكية مسؤولة عن مدينة الرياض بالكامل هو تغير نوعي في حوكمة الحكومة لاقتصادها. كانت الحكومة يعني تدير الاقتصاد مركزيا من خلال وزارات، كل وزارة تقدم مشاريعها إلى في مدينة معينة وتشتغل على أساسها. إنما طبعا مدننا كلها، ومدينة الرياض أحد الأمثلة على المدن، واقتصادها ناجح جدا اليوم. بس فكرة اليوم تطوير الاقتصاد من خلال تطوير المدن فكرة مهمة جدا جدا جدا، وما شفنا قفزة نوعية في الصين مثلا أو في أمريكا في الاقتصاد ليصبحوا أكبر الاقتصادات في العالم إلا من خلال المدن. يعني مدينة نيويورك هي أكبر اقتصاد يعني مدينة في العالم، وتمثل 3% من اقتصاد أمريكا. مدينة شنزن وهي مدينة صغيرة في الصين فيها 170 مليار دولار من الجي دي بي. فالتحول هذا لهيئة الهيئة الملكية لمدينة الرياض تحول نوعي، ذكر سمو الأمير كم يؤثر اقتصاد المدن في اقتصاديات الدول. وأعتقد التوجه هذا إلى هيئة ملكية تدير المدينة بشكل مباشر مهم جدا استراتيجيا. الرياض
يعني من نشأت كل 10 سنوات تضاعف عدد سكانها، كل 10 سنوات. الآن احنا حتى وصلت إلى هذه السنة 7 مليون ونص ساكن، ويتوقع أيضا خلال 10 سنوات أنها تصل إلى 15 وتتجاوزها أيضا. لذلك سمو الأمير الله يحفظه دائما يتكلم يجب أن نخطط ل20 و25 مليون نسمة سكان مدينة الرياض، نبني البنية التحتية لاستيعاب هذا العدد من السكان، نبني الطرق ومنظومة النقل بشكل عام. لذلك الآن في طرق أقرت الآن من قبل الهيئة لكامل مدينة الرياض تستوعب لمدة 10 سنوات القادمة وتستوعب السكان مستقبلا. الرياض كمدينة ليست يعني الآن سمو الأمير طموح أن تصل في مقابلته السابقة أن تصل 15 مليون. الآن السكان من 7 إلى 8 مليون. الرياض عام 95 هجري 1395 الموافق 1975 كان سكانها 350 ألف. قبلها ب6 و7 سنوات الرياض فيها مدرسة ثانوية واحدة. الآن آخر عهدي فيها تجاوزت 340 ثانوية في مدينة الرياض، وقس على هذا بقية المدن والبلدات والمحافظات. حنا طبعا سكرتارية الأمير يطلبون أشخاص معينين الموضوع عصف ذهني. حنا نعرف خلاص هذا عصف ذهني، يعني أنه فيه موضوع ويحتاج إلى التفكير بالتفاصيل بالصورة الكبرى. كنا أنا ومعالي فهد الرشيد قبل أن يتعين رئيس الهيئة، كان معنا بندر رشيد، كان معنا وزير النقل وقتها، كان معنا وزير المالية، لكن عموما هي 5-6 أشخاص. ومثل ما قلت لك دائما الأمير يحاول يجمع الناس اللي يعني ينوعون أو يثرون النقاش في العصف الذهني. وبدأت الفكرة من أنه الدول تتحول من اقتصاديات الدول إلى اقتصاديات المدن، وأنه مدينة الرياض المؤهلة تكون اقتصاد كامل. وبدينا نفكر في البنية التحتية، في عدد السكان، في النواقص للمدينة، كيف ممكن منظومة النقل تتحرك فيها مع المترو، وكيف تستوعب عدد سكان أكبر. وبدينا نفكر في منظومة الصحة، السياحة الصحية، وش عندنا ممتاز، وش اللي صار في 40 سنة الماضية في الرياض، التاريخ الرياض التراثي والحضاري كمدينة يعني عندها إرث تاريخي كبير. وقال بأريحية إيش ممكن تصبح الرياض؟ ما هي نقاط الضعف؟ ما هي نقاط القوة؟ ما هي الأشياء اللي تحتاجها الرياض غير موجودة؟ وطلب من الجميع الحديث. قال أبغى كل واحد في الاجتماع هذا يتكلم. وبدأنا نعطي أفكار. وصلت عدد الأفكار يومها والمبادرات أو مرة ثانية نقاط الضعف إلى 80. وبدأت من هذه المرحلة، طبعا هو كان له 40 منها، يعني فأكثر من نصفها هي أفكار عنده، لأنه عارف الرياض زين وعارف فيها. فكان أحد الأمور مثلا أن كانت المدارس يبغى لها يعني عدد أكبر من المدارس الأجنبية وتنويع عدد المدارس وغيرها، أن هذا جزء من استقطاب الأجانب إلى مدينة الرياض وتحسين البيئة الاستثمارية فيها. موضوع المحافظة على البيئة في الرياض، موضوع الانكشاف الرياض لأنها يعني مدينة يعني مصادر مياه قليلة مثلا. فيعني ما يحتاج لك يعني اليوم شريك استراتيجي أو مستشار استراتيجي، لأنه جاب وجمع جميع الجهات المعنية بمدينة الرياض، تطوير مدينة الرياض في اجتماع، وعقولهم كافية أن تطلع بكل المشاكل، لأننا نعرف الرياض ونعيشها كل يوم. استراتيجية الرياض هي برنامج متكامل يستهدف أنه يحول الرياض من المرتبة 40
إلى واحدة من أكبر 10 اقتصاديات مدن في العالم، وأن يتضاعف عدد سكانها إلى أكثر من 15 مليون نسمة، وأن تستقطب أكثر من 40 مليون زائر سنوياً بحلول عام 2030. هذه لمحة بسيطة لأهم تطلعات استراتيجية الرياض. أنا يمكن بالنسبة لي اجتماع الاستراتيجية كان من الاجتماعات اللي ما تنسى صراحة، واللي محفورة في الذاكرة لعدة أسباب. يمكن أولها أنه كان أول اجتماع بهالحجم أحضره مع سمو ولي العهد. كنت حاضر قبل جلسات عصف ذهني ورش عمل واجتماعات مختصرة، لكن أول اجتماع لهالدرجة مهم أحضر مع سمو ولي العهد. ثانياً لأهمية الموضوع الكبيرة. ثالثاً لأني أول مرة أشوف من الصف الأول طموح سمو ولي العهد العالي وحماسه الكبير ورغبته العالية. يعني كان في حماس في ذاك الاجتماع لمدينة الرياض والمستقبل مدينة الرياض، شيء منقطع النظير. بدأ الاجتماع يمكن بالفريق اللي يعمل على الاستراتيجية بعرض عن ملامح الاستراتيجية، وكان اجتماع أولي مسودة أولية للاستراتيجية، وكان في عرض عن ملامح الاستراتيجية، الوضع الراهن، وبعض الخطوط الأولية إلى وين بتروح الرياض إن شاء الله في المستقبل. طموحنا في 2030 هذه ملامحه وهذه مرتكزاته وهذا كذا. سمو ولي العهد يعني تركهم يعرضون شوي، وبعدين قاطع العرض في المنتصف، دخل وقال هذه مو استراتيجي. كيف طعمك؟ هذه استراتيجية. كيف مو استراتيجي؟ في مستهدف، في KPIs، في مبادرات. قال لي هذه مو استراتيجي. ليه طعمك؟ قال لنا استراتيجية المدينة يجب أن يكون لها المحور الرئيس هو اقتصاد المدينة. أننا مدينة من غير اقتصاد قوي لا يمكن أن تجذب لا الساكن ولا الشركات ولا أي أحد. فأنت بتبدأ بمستهدف غلط، مستهدف مؤشرات عالمية تقيس الحاضر وليس لها يعني مستهدف واضح. فأنت اليوم تشتغل على كل شيء ولا بتركز على شيء معين. استراتيجية الرياض اليوم تعنى بالمركز الأول بأن نكون بدل الاقتصاد 44 على مستوى العالم، نبغى نكون من أكبر 10 اقتصادات مدن في العالم. نبغى نكون بالليفابيليتي أو بجودة الحياة من أفضل 10 مدن في العالم، لأن نبغى نعطي المواطن حقه في الحياة الكريمة، وأيضا نبغى نستقطب الشركات العالمية لأن هذا جزء من أي اقتصاد. وأخيرا نبغى نكون من أكثر المدن زيارة في العالم، ليس على مستوى الوطن فقط والمملكة بل على مستوى العالم، ونبغى 42 مليون زائر. الموضوع الثاني اللي كان يعني ركز عليه سموه كثير أن مدينة الرياض مدينة فيها مكتسبات كثير وفيها تاريخ كبير. هذه مدينة لها إرث كبير، فلا بد أن أي استراتيجية تبحث عن المستقبل تبنى على أساس المكتسبات اللي موجودة عند المدينة، وتبنى على أساس إرث المدينة، وتعظم الاستفادة حقيقة من اللي موجود داخل المدينة. فكان هذه يمكن ملاحظة كبيرة من سمو ولي العهد. الملاحظة الثالثة الأساسية اللي ركز عليها سموه كانت أن الطموح أنتم حطيتوه، الوضع الحالي أنتم حطيتوه، لكن الطريق اللي يوصلنا من الوضع الحالي إلى الطموح ترى ما هو واضح. وهذه يعني واحدة من المشاكل، ولفت نظرنا سمو الأمير في ذاك الاجتماع لها، أن هذه من مشاكل منتشرة كثير في الاستراتيجيات وفي الخطط. الطموح يوجد، لكن كيف توصل له وكيف تحققه، وش المبادرات اللي بتطلع، وش الخطط، وش البرامج، وش كذا، ما كانت واضحة بتاتا. طبعا الأمير في الاجتماعات يشجع الجميع على التفاعل والمشاركة في الاجتماع وكذا. وفي أحد الاجتماعات نذكر له عدد المطاعم، أحد المؤشرات عن جودة الحياة في مدينة الرياض، ذكرنا عدد المطاعم الموجودة في مدينة الرياض مقارنة بالمدن العالمية، وكان الرقم في مدينة الرياض أقل. هو دائما يحب يسمع يعني الأخبار الإيجابية والسلبية، فيقول لك أعطيني الرقم من الآخر، يعني لا تحسن الصورة. فالرقم كان أقل بكثير من المدن العالمية. استراتيجية الرياض ليست الاستراتيجية الوحيدة لمدن ومناطق المملكة، فالوعد هو أن يكون لكل منطقة من مناطق المملكة وكل مدينة رئيسية استراتيجيتها المبنية على نقاط قوتها. وأول تلك الاستراتيجيات كانت استراتيجية عسير في سبتمبر 2021، وستتبعها بقية مناطق المملكة ومدنها الرئيسة بإذن الله، لأن المدن هي بوابة النمو الاقتصادي.
اليوم 80% من اقتصاديات العالم قائمة على المدن، وفي العشر 20 سنة القادمة سوف يكون 90% من اقتصاديات العالم قائمة على المدن. فإذا أردت أن تخلق تنمية، أخلق التنمية في المدينة، لأن هي أكبر أداة لك لخلق نمو وخلق وظائف.